سلام حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ رمضان مبارك، الله يدخلوا علينا وعليكم باش ما تمنيتو. اليوم جيت لكم بواحد la vidéo جديدة اللي غنوريكم فيها شنو وصلني من جوج ديال les sites اللي درت معاهم partenariat. الامر كيتعلق بال site اللي موالفين كتشوفوه نيجولي، وال site الثاني اللي هو بانغود اللي هضروا عليه بزاف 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 ديال البنات، وانا عاد جات نوبتي. اول حاجة غنهضر لكم عليها في هاد la vidéo، غادي نفتح واحد ال parenthèse، غادي نهضر على امانه هنا في العيون، امانه la poste. المهم ال service اللي كاين هنا اللي لا علاقه. بالنسبة لنيجولي، البنات كلهم كتوصلهم في شهر ونص normal. normalement هو قالك في ال site توصل في 15 يوم، 20 يوم، هادشي اللي كيقولوا في ال site نيجولي. ولكن البنات هنا في المغرب كتوصلهم ما بين شهر وشهر ونص. انا راه حتى شهرين، شهرين ونص عاد توصلني. زيد عليها بانغود، بانغود اللي شفتو كاع البنات كيهضروا عليهم. الناس كيقولك 7 ايام، 8 ايام. حتى ال site فاش صيفطوا ليا قال لي 7 ايام، 8 ايام غادي توصلكم ال commande ديالكم. انا ما وصلتنيش، غادية جايه. كيف ما قلت لكم داك المره، الا بغيتو تمشيو تسولوا على شي commande، خاصكم تمشيو ديك la poste اللي كاينه في حي مولاي رشيد، ديك اللي كاينه مورا بسماله. تمشيو تسولو، تيقول لكم كاينه normalement، هادشي خاص يكون كاينه نهار فلان فلاني مثلا مع الحد. غالبا تيديروا الاربع ولا الجمعة في امانه، كنتلاقاو في امانه باش نحلو ال colis، باش يحلوه قدامنا ونسنيو داكشي. هاد ال colis ديال بانغود، السيدة اللي مصيفطاها ليا ال service ديال بانغود قالت لي راه وصلاتك. انا كنت ديك الساعة مسافره، سيمانه غادي نجي، يعني ماشي شي مده طويله، سيمانه غادي نجي. قلت لها سيمانه غنجي ناخذها. مشيت جيت، مشيت كنسول، عرفتي راه راه تقريبا كل يومين، كل 3 ايام واه تيقولوا لي ال colis كاينه في العيون، وتمشي عندهم تيقول لي ما كايناش، ما كايناش، ما كايناش، ما كايناش. راه تقريبا شي جوج سيمانات ولا ما نعرفو، غادية جايه، ما فهمت والو. وهذوك السيدة مسكينه كنقول لها راه ما وصلني والو، راه ما كاين حتى حاجه، ما فهمت والو. غادي يتحاب لهم كنتفلا ولا شي حاجه، ما فهمتش. تتمشي عند هذاك كيقول لك، كنمشي عنده كيقول لك يا ما كايناش، يا حنا مرونين، هما ديما مرونين. ما زعما واحد ال service لا علاقه، واحد ال service ما فهمتش انا علاش المدن. بحال داك المرة فاش كنت عند فاطمه، مشيت عندها لاكادير مروكن اميزيغ بيوتي، جالسة معاها جاتها دق دق، ال colis وصلت حتى للدار. علاش حنا عندنا التعقيدات وهاد الروينه هادي؟ زعما ما لا علاقه. داز تقريبا قلت لكم جوج سيمانات، مشى راجلي يسول ولقاو لي وحده ديال بانغود، لان normalement صيفطوا ليا هما جوج كوليات، قسموهم لي على جوج، وحده اللي لقاو. قلت لهم فين هي ال colis الثانية؟ قال لي ما وصلوا، ما وصلاش. واه زعما راه والله العظيم ما فهمت حتى شي حاجه، ما فهمتش مع من تهضر، لان ضروري كدوز من هذيك la poste ديال اللي قلت لكم في مولاي رشيد عاد تمشي الامانه. امانه ما غادي يقول لك والو. الا مشيتي عندهم، مشيتي للديوانه ديالهم، ما يقول لك ما عارفينش حنا. لقيت وحده. فاش اتصلت ببانغود، بالسيده اللي مكلفة بال service بانغود، قالت لي راه رجعات صافي. عرفتي البنات، تفقست واحد القصة ما نعاودش لكم. ومشكلة ال colis الثاني، ال colis الاول ديك اللي مشات هي اللي فيها اهم حاجة كنت بغيتها. المهم شديت colis وحده هي اللي غادي نصورها لكم نوريكم شنو فيها، وال colis الاولى هي اللي كان فيها اهم زعما الحاجة اللي كنت باغاها بزاف بزاف، ولكن ما كتبش. يمكن انا ال youtubeuse الوحيدة اللي ما عنديش الزهر، حيت انا كاينه في العيون، والله اعلم، ما نعرف. يا ربي قدوا ال service ديالهم وقدوا المسائل ديالهم. ما تجيبوها نيشان للديوانه، حنا نمشيو نسولو عليها. علاش حنا نبقاو غادي مجرجرين حتى الاخر ديال الدنيا لداك حي مولاي رشيد بعيد ونبداو نسولو وما تيعرفوش؟ زعما واحد الحالة لا افهم، ما فهمت والله ما فهمت. المهم البنات، الا كتسولوني، اللي كيسولوني على كيفاش كتوصل، كيفاش داكشي، حنا عندنا مخربق هنا في العيون. توزهرك غتمشي تسولي داك ديال حي المولاي رشيد، توزهرك قالوا لك كاينه، راه عندك الزهر راه غادي تجي، ما كايناش. كيف قلت لكم حتى ال délai باش وصلات راه تعطلات بزاف. Banggood تيقولك 7 ايام، 8 ايام كتوصل. انا يمكن على ما هضرت مع ديك السيدة راه تقريبا شي شهر عاد هضرت معايا، شي شهر، شهر وزياده عاد قالت لي راه لان تعجبات، قالت لك ما يمكن زعما مازال ما وصلاتك. قلت لها راه والو، ما وصلني حتى حاجه، حيت ديما كنمشي نسول ديك الساعه، ديما قبل ما، حيت انا سافرت، راه سافرت راه كان شهر، كندوز ال commande قبل بشهر وشي حاجه، يعني قبل ما نسافر مشيت شفت واش كاينه ولا لا. وداز 15 يوم، قولي ماشي 15 يوم، داز سيمانه عاد اتصلت بيا قالت لي راه كاينين في العيون. المهم سمحوا لي على هاد الهضرة اللي طولت بزاف. الاسئلة اللي عندهم علاقة بفين تجيك في هذا هو الجواب ديالي. انتي وزهرك تمشي la poste اللي في حي مولاي رشيد، كانت غادي يقول لك نتلاقاو في الديوانه يحلوها قدامك، ما كانش راه غتبقاي تابعه تابعه حتى ترجع، ولا انت وزهرك. نسدو هاد ال parenthèse. يا ربي يا ربي تقاد الامور عندنا، ما بكوش هاد العراقيل والتعقيدات، بحالنا بحال الناس تجي توصلنا، واخا توصل غير الديوانه نيشان، مثلا شارع مكة نيشان، لاش حنا مجرجرين les postes الاخرين؟ كثرت في الهضرة حيت تفقس شي شويه. اول حاجة اللي نقول لكم، Banggood داكشي زوين غزال، هادي باش نتفق مع البنات الاخرين، داكشي top، l'emballage كلشي هو هذاك، زعما يا سلام. وحتى ال service مع ديك السيدة كنهضر معاها وتصيفط لك ايميل واش وصلت، واش كذا، كاين شي اخبار هذا، يعني واحد ال service good و Banggood، يعني Banggood good. اول حاجة البنات اللي غادي نوريكم اللي صراحة زوينة زوينة بزاف وعجباتني وغادي تعجبكم حتى نتوما، اللي هو هاد ال rangement. شوفوا شحال زوين البنات، شوفوا شحال زوين. فيه جوج ديال البياسات، كاينه هادي وهادي. نوريكم هادي، غتكونوا شفتوا عند البنات تيحمقوا. ما ديوهاش البنات على صوتي، مع رمضان سالا معايا وقلت ضروري خاصني نصور لكم هاد la vidéo. هانتوما كيف كتشوفوا فيها جوج ديال الهدا ديال المجيرات، ها هما كيفاش دايرين، كبير شي شوية ما بيش يسق الغرض. وفي هاد ال partie الثانية هي اللي كديري فيها les rouges à lèvres. شوفوا كيفاش دايره، بتحطي شي حاجة هنايا ولا شي حاجة les pinceaux بحال هكا. كيجي البنات زوين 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 بزاف كيف ما كنشوفوا في التصويره هو هذاك. غنحط لكم les liens ديال كاع هادشي اللي غنوريكم في la vidéo باش تمشيو حتى نتوما تشوفوهم. غادي نحطهم حتى في la page ديالي فيسبوك باش الا بغيتو تاخذوهم دخلوا ال lien تشوفوا الثمن، تشوفوا دايرين حتى شحال دايرين زعما في الطول والعرض، داكشي كل les dimensions ديالهم. نسيت ما قلت لكم البنات، بالنسبة للبنات اللي اول مرة كيسمعوا السمية ديال Banggood، Banggood site اسيوي شوية على les sites الاخرين. مثلا نهضر لكم انا مثلا على AliExpress. AliExpress البنات كيف ما كتعرفوا فيه des vendeurs بزاف بزاف بزاف، راه نيت عدد خيالي ديال les vendeurs، ولكن ما كتعرفيش واش هذاك ال vendeur ثقة ولا ماشي ثقه. مثلا شي حاجة كتقلبي عليها ولكن لقيتي عند واحد، ما غاديش تزعمي، خاصك تشوفي واش ثقه، واش الناس شراو من عنده، les commentaires، تصاور ديال داكشي اللي وصل للناس وتعطيو زعما رايهم فيه. يعني خاصك تماره باش يلا تختاري ال produit اللي بغيتي. والحاجة الثانية البنات، تقدري تشري من AliExpress ولكن الحاجة ما تعجبكش فاش توصلك، تتلقاي داكشي اللي وصلك مختلف نهائيا، مختلف على الصورة اللي كاينه في ال site. Banggood اش دار؟ Banggood بحال عزل داكشي اللي زوين qualité، يعني الا شريتيه حقيقة بحال الصورة ما غاديش تندمي عليه، qualité. نعاود هادشي اللي وصلني يا سلام. وكشتو البنات في اليوتيوب كاع اللي وصلتهم شي حاجة من Banggood. زعما شي حاجة top. غادي تلقاو ال lien ديالو البنات في la barre d'infos. كاينين معايا صحاباتي هنايا في العيون، خداو la carte électronique، وصلوهم des commandes ديالهم، غير انا اللي ما عندي زهر. هادشي كيوصلني زعما فابور، ولكن ما عندي الزهر انا مع هادشي ديال الشينوا، خاصني نتسنى سنين وسنين. واخا البنات تسناو واحد المده، ولكن مشاو تجرجروا مساكن، كيمشيو النهار الاول، النهار الثاني، تي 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 تي، حتى غير كاينه، ولكن خاصهم يقلبوا عليها. وشوف امتى يلقاوها وامتى. راني جبد عاوتاني نفس ال parenthèse، نحلو عاوتاني. لا لا، صافي. المهم قلت لكم بنات ديال العيون صحاباتي، كاين شي بنات des abonnées، كاين des abonnées اللي صيفطوا لي في la page ديالي، قالوا لي راه شرينا la carte électronique، بغينا ندوزو commande، دوزناها. المهم تنبقى معاهم، غادية معاهم حتى تنقول لهم غير صبروا شي شويه، راه ما كتوصلش دغيا، بقاو سيروا، خصكم تمشيو تجيو، تمشيو تجيو، تمشيو تجيو، حتى يقولوا لكم تلاقاو نهار فلان فلاني، الساعة الفلان فلانيه باش نحلوها، وشوفي واش غادي تكوني انت مساليه ولا لا. المهم كلشي البنات كلهم شكروا ليا المنتوجات اللي وصلوهم، لان Banggood دار خبله بنادم، بزاف كيتعاملوا، بزاف كيشرو منه. صراحة انا كنت اخر من يعلم، اخر من ساق الخبار فهاد البلاد هادي، حتى اتصلوا، حتى شفت البنات كيشرو من عنده واتصلوا بيا وفرحت بزاف. المهم قلت لكم لي غادي تلقاوهم في la barre d'infos. هذا البنات رائع رائع رائع. غتكون شي شحال داير؟ شي 200 وشي حاجه، 200 وشي حاجه، يعني غتكون يمكن 23 دولار، 23 دولار هي 230. المهم الى ما خفت. والحاجة الثانيه، في Banggood داك سميتو les frais transport قلال بزاف، تتكون 1 دولار، 2 دولار، ماشي شي حاجة اللي معيقه. هذا كان المنتوج الاول. وسمحوا لي بنات كنكثر عليكم في الهضره، صبروا عليا، صبروا عليا شي شويه، راه كنبغي نوضح كلشي باش الفيديو يكون ناضي، ما نسيت حتى حاجه. هذا ال produit الاول. دوزو ال produit الثاني اللي زوين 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 بزاف. ترى هذه البنات صنيديله، اول مرة ناخذ شي حاجة زعما بلا ما نشوف العبار ولا هذا. انا حيت رجلي صغيرة ما غاديش نلقى مشكل. المهم انا ها هي البنات، شوفوا ناري ناري، انا هاد ال style هذا اللي كيحمقني في الصنيدلات، خصوصا ديال الصيف. ها هي كيفاش دايره، نشوفوا هادي، نشوفوا les détails اللي فيها، هاد اللعيبات بحال هكا. عرفتي البنات راه كتحمق في اللبسه. شوفوا هادي كيفاش دايره، زعما des détails غزالين ومور، عرفتي اللبسه مريحه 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 لواحد الدرجة البنات ما كتصوروش. هادي واخا نقلب عليها العيون كاملة ما غاديش نلقى بحال هاد الشكل هذا. هاك كيفاش دايره، ومن هنا زوينه. عرفتي ما لبستهاش البنات، ما لبستهاش، نصورها في هاد بحال هكا. هادو كيخليو المشية كيخليو ديك اللبسه مرتاحة بزاف. وفيها هنايا فيها هكا واش l'éponge ولا شنو هادشي، مريحه بزاف البنات وغزاله، حمقتني. انا كلبس 36، خديت نمره كبر باش ما نصدقش في من زعما قدرت تكون صغيرة عليا ولا شي حاجه. خديت 37. فين هي؟ ما عرفت فين كاينه 37. ها هي، خديت 37 نيشان، جاتني sur mesure بحال قيسه. ال prix غتلقاوه في la barre d'infos. ما عقلتش الصراحه، والله ما عقلت شحال الثمن ديالها، حتى تشوفوه في la barre d'infos. عاوتاني حتى les prix تيكونوا des promotions، يعني ما نقدرش نقول لكم مثلا الثمن، لان غادي تمشيو la barre d'infos غتلقاو ثمن اخر، لان كيديروا des promotions وما تفلتوهمش، كيديروا des promotions واعرين البنات. donc هذا هو المنتوج الثاني اللي خديت. عرفتي انا لاباس اللي حطوا ليا هذه في هاد ال colis، كون ما حطوها ليا كون راه هبلت، كون راه كلشي مشى، لان ال commande الاولى كانت في واحد اللعيبة كنت باغاها بزاف، مشات رجعات. هذا كون ما كان كون وصلني غير تشيتيفات. واحد الحاجة اللي كان normalement غير كملت بها ديك la somme اللي عطاوني، زعما بقات يمكن شي 4 دولار، يمكن 4 دولار خديت بها التوشيه هادي غزاله. هادشي اللي كيعجبني. في les bracelets. في ال bracelet نوري لكم، عارفيني انا مع البومه ستيلات. هيا كيفاش دايره، نقرب باش تبان لكم مزيان. فيها هاد البومه هادي، فيها هاد الضفيره، وفيها هاد التوشيه بحال هكا، وفيها هاد hope. ما عرفتش الكاميرا واش كتبان مزيان. هكا كتكون، نحطها في يدي باش تبان لكم بحال هكا. كتجي غزاله. شوفوا البنات كيفاش دايرة. هذه خديتها قلت لكم غير زدتها باش نكمل، يمكن شي $4 بقات ليا بغيت نكمل، ساعة النص مشى. المهم ما فيها باس، ما فيها باس، الحمد لله على كل شيء. شوفوا البنات شتي كتتحمق، يا سلام. وهاد ال gris هذا شحال زوين. هاد الثوب هذا شوفوا بحال كيفاش داير، غادي تفهموا، غادي تعرفوا شنو هاد غادي تفهموا هاد الثوب هذا شنو هو. donc هادشي اللي وصلني من Banggood فواحد ال colis. هما عاوتاني واحد الحاجة، Banggood فاش كدير ال commande ديالك ما كتوصلكش دقه واحدة، ما كتوصلكش مرة واحدة، كتوصلك مثلا ثلاثة البرودويات، ثلاثة البرودويات، ثلاثة. ملي تقسموا ديك ال colis على ثلاثة، على اربعه، انا قسمها لي على جوج. ال site اللي موالفين عليه Nijoli، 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 Nijoli. هاد المرة مع تيعطيونا واحد la somme صغيرة، المهم تنحاولوا ناخذوا بها شي حاجة اللي نجربوها واش تصدق ولا لا. اول حاجة البنات اللي هي هذه، راه غادي تلقاو الصورة ديالها في la barre d'infos، زعما ال lien ديالها. هذه راه هانتوما كديها يدي دابا في التصويره كتسحب لي كبيرة، هذه تصدمت فيها. اش دايرين؟ ديرناها هكا مجلسينها. نحيد هادشي من هنا، دايرينها بحال هكا تتبان كبيرة، وديري les produits كبار هنايا مستفين، زعما راه تشوفيها تقولي هادي هنا نبات هنا، في هادي اللي غادي تحتاجها في ال voyage، تحطيها بحال هكا وديري ال produit ديالك. ساعة صغيرة بزاف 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 صغيرة، ما تليقش ما تصلحش. هادي ماشي trousse de voyage، trousse maquillage، هادي غادي تحطي فيها الماكياج ديالك. المهم نوريها لكم quand même. هكا دايرة فيها واحد السلك من هنايا، السلك كيخليها زعما واقفة باش كدير produit كيخليها واقفة بحال هكا ومحلوله. انا هادشي علاش خديتها، زعما هاد السليك تيخليها واقفة، تحطي les produits ديالك صافي وخليها هكاك، فما احتاجتي شي حاجة تهزيها وتستعمليها هكا. ساعة صغيرة بزاف بزاف. فيها جويبات من هنا، فيها جويب من هنا وجويب من هنا، وفيها واحد الجيب كبير من هنايا، كبيبر زعما كبيبر والو، واو صغير وشي بزاف. هذه اول خيبه امل. اللي بغات trousse maquillage راه غادي تاخذها. المهم انا غندير trousse maquillage، غندير فيها الماكياج ديالي اللي ما كنستعملش ولا شي حاجة. المهم هكا كانت، غتلقاو الثمن والصورة ديالها في la barre d'infos. produit الثاني اللي حتى هو صدمني شي شوية، كلشي على الحجم. هادو الا كتعرفوهم البنات، هما دوك شو يقول لهم، دوك تحطي فيهم، ديهم في السفر ديال ال voyage، ديرهم في ال trousse ديالك، تعمريهم. مثلا هادي ديري فيها ما نعرف شي produit ولا شي، غالبا شي حاجة سايله، مثلا eau micellaire ولا ما ورد هكا باش ترشي. صغيرة بزاف، شوفوا البنات صغيورين صغيورين صغيورين، في الكاميرا كيبانوا زعما كبار لكن والو. هانتو هادي فيها هادي وفيها هادي، انا كتباها واخا هكا كتباهم كبيرين شوية باش ديري فيهم داكشي اللي يكفيك في السفر. هادي الا بغيتي دير فيها الشامبو ديالك ولا gel douche ولا، وفيها جوج هادو تا هما اللي بغات دير فيهم crème de nuit ولا crème de jour ديالك. ها هما جوج، عاطينك جوج صغيرين صغيرين بزاف. crème de jour crème de nuit يقدر راه يكفيو. هذه الثانية. وديرين هاد اللعيبة هذه الا بغيتي يمكن تهزي ولا ما تهزي مثلا الكريم الكبير وتحطيه هنايا بحال هكا. هذه اللي صدمني فيها هو الحجم، اما زعما كون كانت شي حاجة كبيرة راه تجي زوينة. ولكن quand même غادي نستعملهم، ما عندي ما ندير، غادي ينفعوا شي شويه. ال produit الثاني البنات هو هذا، غتكون عرفتوها، انا نحلها لكم. هي هذه، كتشوفها في التصويره زويونه، عرفتوها البنات؟ هذه اللي كتغطي مثلا بغات تنعسي وبنهار وكتخافي زعما ما كتبغيش الضو يبرزطك في عينيك. هي هذه، زوينة في الشكل، زعما داكشي اش خديتها. المشكل اللي فيها كدوز الضو والو، بحال ما درتيهاش، يعني ماشي تدير لك ديك الظلمة على عينيك، ماشي كدير لك ديك الظلمة على عينيك. هذيك واخا كديريها الضو كيبان لينا والو، هذا راه رقيق، ماشي بحال وحده خديتها من صوفي، راه كاينه عندهم هذه ديال العينين، سميتها ماسك، دايرين فيها masque pour les yeux. هذيك غزاله، عرفتي كديريها الظلام هذيك، واه ديك زوينه، خديتها زعما ب 39 درهم، كاينه في صوفي. زعما نصحكم البنات اللي بغاو بحال هكا يمشيو ياخذوها. كانت عندي هذيك ديال صوفي، غزاله بزاف، زوينه. هذه كدوز الضو، هذه غير ديكور وصافي، يلعبوا بها الدراري الصغار، نعطيها لبنتي لان ماليش تقضي ليا انا، خصني الظلام، خص تكون شي حاجة كحلة باش تخليني نعس. الضو انا ما نقدرش نعس في الضو. ايوا البنات، هذه هي la commande ديالي اللي بين وبين فيها شوية ديال خيبه امل من حيث ال service ديال la poste وامانه، وشوية د خيبه امل في les produits ديال نيجولي، ولكن ال défaut ديالي حيت انا اللي اختاريتهم، انا هادشي اللي اختاريت. عاوتاني حتى هما ما دايرينش الاحجام، وهذا يمكن ما رديتش البال واش دايرين الحجم، زعما باش ما تصيديش هكا، ما دايرينش بينا فيها مثلا هذه في الطول، هذه في العرض كذا، باش زعما تعرفي الحويجه واش كبيبره ولا لا. هذه هي ال commande ديالي البنات، وسمحوا لي تعطلت عليكم هاد المره، غير مع رمضان كنكون شوية كنكون ساليه. ايوا الحمد لله على كل شيء. نتمنى الامور شوية تقاد في هاد البلاد هادي، تقاد وهاد الناس يديروا خدمتهم، ما يبقاش يجرجروا فينا. باز الناس اللي كيكونوا بحال هكا، مثلا المعاملات اللي معقولة وخاص الحاجة توصل لها، بحال مثلا كاين des سميتو des sites ولا des partenaires تيبغيو مثلا صيفط لكم produit خاص يوصل في خاص مثلا 15 يوم تصوريه ليهم وتحطيه ليهم، ولا الا بحال هكا تبقاو تتعطلوا عليا les produits، صافي راه كلشي كيطلع ليه الدم وتحت ما غادي يهضر معايا. انا بغيت غير انا نقدر ندير بناقص، والله ندير بناقص من هادشي كامل، ما عندي ما ندير بهاد الشيء، ولكن على قبلكم، على قبل البنات اللي كيصيفطوا لي ميساجات واش وصلت شي حاجة من site chinois، جربي لينا، ورينا هذيك كي دايره، واش عندك فكره، مثلا تصيفطوا لي مثلا des produits واش عندك فكرة عليهم. راه على قبلكم كن tester وكنجرب في هذا الشيء باش نشوفوا واش بصح زوين ولا هذا. هادشي اللي كاين في الفيديو، نتمنى يعجبكم. البنات اللي اول مرة كيدخلوا قناتي، الا عجبتكم la vidéo ديروا j'aime واشتركوا اشتركوا اشتركوا، تابوناو تابوناو. غادي تلقاو لتحت s'abonner، واحد ال bouton rouge فيها s'abonner، subscribe ولا اشتراك على حسب اللغة باش خدامين في ال PC ديالكم ولا ال portable ديالكم. قولوا لي بنات واش نستمر في هاد les partenariats، واش كيعجبكم هادشي اللي كنوريكم ولا لا؟ حيت تزغنن ليا في الراس، تنقول stop، حبسي، بركة من هادشي. ولكن كيف قلت لكم على قبلكم، كلشي على قبلكم البنات، هاد la chaîne هادي دايرها على قبلكم. تهلاو ليا في راسكم، ورمضان مبارك، رمضان مبارك، الله يدخلو عليكم باش ما تمنيتو ان شاء الله. هادي اول فيديو كندير في رمضان، داكشي مازال ما باركت لكم. الله يدخلو عليكم باش ما تمنيتو ان شاء الله، وتهلاو لي في راسكم، وفي امان الله، السلام عليكم.